سلام مسيو. كلنا نعرفوا لطفي العبدلي الكوميدي، اما ما نساوش زاد اللي هو بدا بال danse، وحسيته قعد مهمش ما بيناتهم لانه وصل يعاني من هي schizophrénie. schizophrénie، اي voilà. لا، على خاطر ال danse راهي مش حاجة سهله، هو بيدو قالها. اصعب domaine خدمته ال domaine danseur، ولو انه التوانسة يحقروه. c'est normal، صعيب ال domaine لطفي كان باش تكمل تشطح هك. تبعني baby هوني لل top niveau، ياسر لبارة تحكي علينا you know. ميديتني سكتني يا موزلو، فمن لطفي العبدلي اللي منو. تو في ال danse بارك الله عليه لطفي، اما حتى في الفكاهة ما عندك فيما تقول راه. ماذا بيا قبل ما يتسكر المجلس هذايا التاسيسي يعملوا لنا قانون يحاسب على الحيحان. كيفاش لطفي؟ ما استلست. استنى استنى، كم؟ لا، وقلة احياء. لطفي ديما يدعم كلامه ب des proverbes في بلاصتهم على الاخر. Donnez-moi un politicien honnête, je vous donnerai une pute vierge. فما شيء في الفعل راهو ما حشناش بالفم الحارك وال فهمت؟ لا، ومن بعد يقول لك je suis timide بطبيعتي انا. في برنامج لاباس نوفل سالو على ال accident اللي عمله، لا وفي بلاصة يجاوب وقعد يحكي له على الموتور نتاعو. نحب نعرف يديك شبيها، وري يديك للكاميرا. tout simplement بالحق نسوق في Vespa ancienne Primavera de collection. اه خليل، حاجكم نمرة وسيله، دقيقة برك. شوف espace فويت نتاعي يعمل 66 كيف، فيه ميساجات، فيه appels manqués، فيه réseau زاد. في double caméra من قدام ومن تالي، صح. حاجتكم نمرة رقيقه. نعرفوا كلنا لطفي العبدلي الفكاهي، ما تعرفوش وقت شدك يولي جيت ليه. لا، نشوف الطفل اللي يضرب على خاطرها كيفاش يهدي فيها من بعد. ça va عماد، انا عماد، ما تخافش. بونزيه داف داف من عينك جد اصلا داف. يا مدير ما تخافش ما تخافش، انا معاك عماد عماد عماد، ما تخافش ما تخافش، عماد معاك، عماد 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 معاك عماد. لطفي العبدلي بسيط وحلامه بسيطة زاد، أمنيته في الدنيا يلبس روب. حياتي الخاصة باش نخسرها على خاطر كروبة، نتمنى نلبسها نهار نهار بركة ونموت ما يسالش، نموت فرحان. سلمت زاد اللي بيه وافرحنا بيه، صلى الله عليه يا عشقنا رسول الله صلى الله عليه. لا استنى، مازال على أكثر السيد راه. ما يسالش، نموت فرحان. لهالدرجة؟ وأكثر. شنيا اللون ناوي على الدخلة زادة؟ والله ما لقيت ما نقول. تعرف عماد، عمري ما تصورتك هكا. مش انت بركة، الناس الكل. bon فهمنا كل شيء، كثر الضغط يولد الانفجار سي عماد. ملتقانا الحلقة القادمة في كلام.